شفوتا وذنا يشكون هاروت ما تسارو مفترو قزل والناس حزن البسبول عيون مفهوم حدو هارون ما ديو غالي شفوتا وذنا يشكون هاروت ما تسارو مفترو قزل والناس حزن البسبول عيون مفهوم حدو هارون ما ديو غالي بوزر الأوان أدو تسني وكيتي وتا سيكون تخلق راسك ماشي تمغرب l'anniversaire c'est normal خدنا شي ديهوان قد عندي غادي ديهوان هاد شنو ويدي هوان القيمة ويدي هوان الحمد لله يا ربي يتبع ربي من ساعة les esclaves يون كن قانص عمر باش تقصد parce que تحوز باش تخدم publicité parce que تغادي يسكرو امو داكوليك كي خدم publicité كاونا سيغانيك تمطوطيك في ال balcon tant que حاسيك وسمير à 4 du matin تخدم ديالك عاش واحد comme l'esclave وين طرف تلحق دمي les étrangers وتنتسين مالا même pas c'est des étrangers دي روميين تاع كي ولكن تاع تاعتني عجبني parce que ما هضر كوز راسك شنو تاع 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 ندنا شو تاع تاع راس دا غيولا مشطوح دا غيول مشطوح ماشي غيولا مقران parce que غيولا مقران يخدم غيولا مشطوح يخدم مالا تاع تاع يخدم مالا حميد كوكو ما خدمش c'est pour ça قالوا تاع تاع هذيك سي عمر تبدا ال compte مزوار وين كان يسكسن هذيك commencer تزكانيك خمطوتي في balcon je sais مي كحرسو سميط تحت عاشو اثني يخدمك اثني يخدمك اثني pâtisserie وكذ pâtisserie وكان دي روميان وشي قراش تشغل بعد ما ديس دي demander من famille ما داس ماشي بثمورث يا غيول يا حيوان ماشي بثمورث تدس دي demander اين يبغى يسو اما les bouteilles غريتها في البيرة نا غريتها في كوكا غريتها في بيبسي غريتها في الحوايج يسمو كونوية la haute classe تمطوط سادو famille سقيم demander تحقي الكاطو ماشي كدوا مان تديك demander مان زعما سينا demander autre chose c'est moi qui paye ملي خاص la soirée la soirée كي تيخلص à mon compte bon كش من دوكا دو غارا même pas وغا سوس القرا فاين فاين روحها نتي ولا la soirée روميين وساند تي روميين روميين وساند بصح ماشي سلحقم دمي les étrangers ديك نسي الحق niveau نون توثم كواثمة نون توغالا ما تكاتم même les étrangers تسين مارا même pas lesbiennes les travelots les c'est grave c'est honte الحق تصرف قانون الزكا ما ديفانو دميك devant la justice امك تقابل ليسيك مكي تقابل طنطوسني كيسكن في بالكون امك تقابل دي ضولانيك تخمم ضرب تيكي موك سخي مغارة في قرعة يمودوري ولا موك سخي مغارة في قرعة يمودوري ولا à bientôt زيغ باللي تخدم لحسابي وكذا تحرق تضرب après توالي رودميو نيك تجي غير تحرق يمودوري ولا t'inquiète pas je suis là الو كسد la vidéo كي parce que تمطوطيك حاوزي كان فوق بالكون اشو شو سات هذا اثنين عميروش اثنين عاشور ولا شو سادرك شغل النظام وسادر شغل النظام ميك تحاوز تمطوطيك امسونا الغاز الجزائر امسونا الغاز الجزائر ايساوي لنا problème تروح تريسيتي ما على بالوش تروح تريسيتي نو تروح على c'est problème familial تدار تتوالي تلفزيون وتوالي تليفون صار جيران العس صار شو سال rien à voir تفضل سي عمر à bientôt كسغ مع القرات الدوغالا الله يفكر ماشي live تخمم على كيلي ولا دير parce que c'est كاطاس دينيا اتصلوا partager تتوالي ولاش بارطاجيت même ديال les comptes privés، ماشي غير ديال les pages كان، même ديال les comptes privés، les comptes personnels. الدوالة الله في خمن خير الفايد المغرب. أم رشيد أحمد سنة مرسيك أم فواغزن أكو لي جاني تجولين اللي باش تريبوندين l'escroc حميد براهم حميد ولا الدغرام la date de naissance نس chaque fois تدغرق إذا قام justifier بلي ماشي ننسى خما كان défi طحان يا رخيص l'escroc خما كان défi اسقارو chaque fois فرنسا مدنا كزر ال live ني مازالت même ديال اليوتيوب شنو غوري مازالت من اليوتيوب chaque fois فرنسا ديمون خميد كان un cachet نواكشوط تمورت تنقالوت l'Afrique du Nord وقرا تونس parce que تونس 19 شو ساعة ساعة دعمي روش ريجيتر مونيك امي دار غير دريمن وغير كيلو بطاطا انا تباكي تسخن امي بهدل من وجاري باش تتعاورك مع ظلماق ما ظلماق نضرب بود نسلا انا ما على بالي لا بعميروش لا بالفلان انت اللي زغد معايا نعطيه اعطيه متقلقش نتقلق لك الشياع هكا. براهم عبد الحميد والله شوف فوتي تغرق والله شوف والله ما لا بالي لا بيك لا بالناس اللي راك تاكل عليهم. كنت تخدم مع المخابرات الداخلية y a pas de problème، تخدم le service de renseignement de l'intérieur مشكلة قال على l'extérieur c'est dommage كون دوك على l'intérieur راك صراحة قرات عقلي على l'extérieur خما هكذا défi ناك شوالي هذا passeport ك ما تصايد passeport ما تصايد parce que عميروش يغرر يسنى القانون ضدك يكسر القانون malgré tu as repris justice tu as le droit تكسب ال passeport malgré tu as repris justice y a pas de problème ساعة droit تكسب ال passeport عميروش يكسب pas droit tu as le droit تكسب ال passeport y a pas de problème. هكا ارجوك ارجوك انا كيكساش طوني كسكي زلب اسمك هناك ندغرا داك وديك فسيا سروال ديال privé هاكا فسيا هذا سروال ها قريتك بانكا قرا l'extérieur à l'intérieur comme tu veux خما اكيد نديفي عاشور حنطري سيدي فرا ماشي chaque fois كي تعاود عيا سقاود والله راه عيا سقاود حميد كي تلقى راك كنتشجع راك نحمل هكا عاشور juste كان باش تساعد ديما نيش ها هو راه كاين. براهم عبد الحميد من مواليد 16 ماي 1976 بالشرفة استعرف الجورة parce que c'est la justice يتفق بلا ما جبد عندي اسم با فا ماشي chaque fois تعاود على سميس من مواليد 16 نوفمبر سبحان الله يونيو 16 ماي مي وهذا لو 16 le même date سبحان الله ديك ما جاو يتزوجوا حتى يتشابهوا 1982 شرفة سعيد و بس سي با با نجبد تمثال النظام غزي في دمي مرارن عيني تحكي غدروس معاودة الطعام معاودة الطعام oui c'est pas chaque fois تعاودها حميد justifier حميد ناك des lives ومازال يتفرقوا والو باش تضرب بلي داك داركاز فليك بليك شيني والسعيدة راه تيركزا والزمان راه تقابل داركاز impossible تقابل داركاز حميد الدوالة غا live ديالي يتخدم avec ton ami un terroriste soi-disant مع un chef d'organisation زعما un chef d'organisation Bon, وينا تمسالتيس تفرا, وينا تمسالتيس تفرا, c'est bon. احمد, je pense يلا رانك enceinte. شفا كان في سن يسموني تشكان, والله ما توالى على رايفنسن, والله ما تعميرها قارو يسن ولا على مغدا نويتن. شكاني رشيد احمد, je connais bien sûr. اسنا رشيد احمد يتهمي كوين لا اسمي حاس répondre كيقال كذا كذا, j'ai des problèmes. يخمم في ال live, خمم في ال live ولا دا ال live يعني يدير الهضور ني غاس الهضور اكثر من دينا, mais ماشي ذاكي براسي دوا ذاوي افي non. ما دي خميني الهان سنا خمضيني الهان يظلي d'après l'enregistrement ديال العقل الى ولي سميت واغزن فوغزن الا هو يض الا رشيد اتحمد اسنا. Bravo bravo, انت كي تسرتيس تسنغم في سيكتيوين وتخدم على les menaces. D'après رشيد احمد avant اللي يخدم des menaces انتيني اميروش احمد معلم يسينا يسينا يسينا.